السلام عليكم متتبعين متتبعات قناة مريم مريومة. اليوم جبت لكم وصفة ديال كيكة الليمون اللي كتجي رائعة شكلا ومذاقا. كنحتاجو 4 ديال البيضات من الحجم الكبير، كأس ديال السكر، وواحد رشيشة ديال الملح. كنضربو داك السكر والبيض مزيان حتى كيتضاعف الحجم ديالو بحال هكذا، كيتماسك وكيرجع لينا اللون ديالو الابيض. من بعد كنزيدو نصف كأس ديال الزيت، كنضربو مزيان داك الزيت مع البيض حتى كيتجانس لينا الخليط مزيان، ما يبقاش البيض كيبان لينا في وسط الزيت. من بعد كنديرو 2 كيسان ديال الدقيق مع 3 ديال الخنيشات ديال خميرة الحلويات، كنغربلوهم مزيان. من بعد كنزيدو لهم معلقة ديال الخل وكنضربو مزيان داك الخليط بلا ما نخويو داك البيض ديالنا من الهواء اللي طلعناه به. كنبقاو نحركو غير بشوية حتى كنتجانس الخليط ديالنا، ما يبقالناش داك الدقيق مكور. من بعد كنديرو الطاوه اللي انا دهنتها بالزبده ودرت ليها الدقيق، كنخويوه كنديروه في الفران. من بعد كنوجد هنا ال sirop اللي غادي نشرب به الكيكه ديالي، اللي غادي ندير فيه 2 كيسان ديال الماء والسكر. هنا تقضات ليا السنيده، انا قضيت غير بالقالب، المهم السكر على حسب الذوق. وكندير واحد شوية ديال الليمون وكنخليهم يطيبوا مزيان حتى داك الماء والسكر كيتجانسوا. من بعد ما بردت ليا الكيكه ديالي وسقيتها بداك ال sirop، كندير ليها كريمة شونتي اللي كنت مطلعتها، وكنزوقها بهاد ال nappage اللي درت لها النكهة ديال الليمون. هنايا كان حامي نتوما خليوه حتى يبرد، وكنخليو الكيكه ديالنا كتبرد مزيان. وهذه هي نتيجة الكيك ديالنا. نتمنى ان تنال اعجابكم، تجربوها وتصدق معكم وتعجبكم، وما تنساوش ديروا ال j'aime وتشتركوا معايا في القناة وتدعموني الى بغيتوا، فضلا وليس امرا.